السلام عليكم البنات، اليوم جيتكم فيديو جديد. هذا الفيديو رايح يكون روتين يعاونك وتولي تنوضي مرتاحة وفرحانة من الصباح تاعك. هي على بالكم بنات حاجة اللي قديروها في بالكم، اذا فات الصباح تاعكم مليح النهار تاعكم رايح يفوت مليح، واذا الصباح تاعكم فات منرفي وفيه la pression كامل غادي تلقاي النهار تاعك كامل فات فيه la pression les nerfs وكاع. C'est pour ça البداية من الصباح، الصح هو في الصباح كي تنوضي ويكون الصباح تاعك ناجح وتكوني مرتاحة ومليحه وهذا اليوم تاعك باذن الله رايح يفوت مرتاح ويفوت مليح وما فيه حتى ضغط. Alors حاجة الاولى كي تفيقي وتحلي عينيك وانتي نضتي من الرقاد قولي الحمد لله يا ربي، الحمد لله اللي نضت وراني نشوف هالدنيا وما ديتش روحي، الحمد لله يا ربي. هذه الكلمة وحدها راح ترد لك الروح وتبدل طاقتك. قولي الحمد لله يا ربي على النعمة، الحمد لله على السلام. دائما يلق تمتني وتشكري ربي. حاجة الزوجة، هذاك التليفون s'il vous plaît ma belle غيخلينا منه وما تخربيش فيه. روحي غسلي وجهك بما بارد وشمي هوا جديد، غيري الطاقة تاعك، غيري الطاقة وما تدخليش للسوشيال ميديا parce que رايحة تكتسبي اشياء ما رايحاش تنفعك على الصباح. C'est pour ça استغلي الصباح تاعك بطاقة ايجابية. خرجي قهواي برا في كاش جردة عندك، ولا ما عندك جردة ديري كاش بودكاست في التيلي وانتي راكي تشربي هذاك كاس تاع بودكاست مفيد طبعا، وراكي تشربي هذاك القهوة برواق ونساي كامل الدنيا، فكري غير في نفسك هذيك الوقت. حاجة واحدة أخرى واللي هي الثالثة، normalement ديري حاجة خفيفة تحرك لك الدورة الدموية تاعك، sport مثلا، تطلعي للدروج وتهودي، مهم حاجة الدم تاعك يتحرك باش تنشطي وباش تقدري تنوضي تخدمي صوالحك. حاجة الرابعة حبيبتي واللي هي شربي كاس ماء دافي قبل القهوة، و désolée على الحس تاع البزوز راكو عارفين. شربي كاس ماء دافي قبل القهوة ينقي الجسم تاعك ويعاونك، يعاون الجسم تاعك، شغل هو كي détox للجسم تاعك، تحسي بواحد الخفة والنشاط. حاجة الخامسة اكتبي، ما رايحيش تتخيلوا شحال الكتابة رايحة تغير في حياتكم. اكتبي ولا قولي جملة تحفزك، مثلا أنا قوية اليوم راح ندير حاجة تفرحني، أنا يا الناس تطيحني وأنا نرفد روحي، أنا ما نخليش الناس تدمرني، أنا نحب نفسي، ما كانش اللي يحبني قد ما أنا نحب نفسي. ديري قولي عبارات تحفيزية رايحة هاد العبارات تقوي الشخصية تاعك ورايحة automatiquement العقل الباطن يجسدها باللي انتي راكي فرحانة، باللي انتي قوية، باللي انتي تبغي روحك، والعقل الباطن يلعب دور كبير. رايحة نهضروا في هذا الموضوع في فيديو واحد اخر ان شاء الله. هاد الكلمات الإيجابية راح يخلي عقلك مرتاح ويتبرمج على الطاقة الإيجابية. حاجة السادسة حبيبتي، ما تنسايش لمسة خفيفة على روحك، ديري مكياج، ديري عطر خفيف، وإذا قدرتي تدوشي pourquoi non، دوشي دوش خفيف ما بارد رايح ينشطك، ومكياج هكذا، وعطري روحك ولبسي لبسة شابة، وإلا عندك ménage معليش لبسي حاجة خفيفة ديري بها ال ménage ومن بعديها لبسي حاجة شابة. المهم ما تنسايليش روحك حبيبتي، انتي هي الاولى. حاجة السابعة حبيبتي واللي هي باينة الصح في حياتك كاع، واللي هي الصلاة تاعك. ما تستخيليش شحال الصلاة رايحة تخليك تعيشي حياة سعيدة. صلاتك هي سر الراحة تاعك الحقيقية قبل كل شيء. كي تفيقي صلي الفجر وخلي دعائك يكون أول كلام تقولي فيه أمنياتك، تعبك وفرحك. صدقيني الركعتين هادوك رايحين يخفوا قلبك ويردوك مرتاحة مهما كان نهارك. وبهذه الطريقة حبيبتي الروتين تاعك صدقيني رايح يولي فيه طاقة. عناية وراحة، وراحة قلب، وراحة روحك. رايحة التفاصيل الصغيرة اللي قلتهم لك، بصح نقسم لك بالله إذا طبقتيهم رايحة تغير لك نهارك كامل. جربيها غدوة، بداي غدوة، ما تقوليش non معليش خلي حتى الشهر الجاي ونبدأ، non هذه كاع ما كاش منها. بداي من غدوة، غدوة كي تنوضي ابداي هاد النصائح اللي عطيتهم لك، وكل يوم لمدة 20 يوم ولا راح تتغير حياتك. وردي عليا واش حسيتي. Alors les filles، رانا وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى يكون عجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم، وعذرا وسامحوني على صوت الاطفال كي ما درت باش يسكتوا ولا يبعدوا في بلاصة اخرى، الله غالب راكم عارفين البزوز يلصقوا في ماهم. هذه هي، الحمد لله يليق نصبروا معاهم. ديروا لي j'aime البنات و commentaire و دعموني في القناة وبارطاجيو la chaîne تاعي s'il vous plaît مع البنات مع صحاباتكم وكامل، باش même انا نتشجع ونبدا ندير لكم في les vidéos. واللي خاصها كاش فيديو هكذا spécial تقول لي في les commentaires. وتهلاو لي في رواحتكم وعميراتي، والى الفيديو الملتقى ان شاء الله. bye bye.